السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام في شرح جديد من قناة شروحات اورج 2020. النهاردة هنقدم لكم أجمل 3 أسياد جمال جدا. تمام، فأنا هوريكم منهم دلوقتي الستيان، وهسيب لكم الباقي كله في صندوق الوصف، والرابط طبعا مباشر. بس قبل ما أوريكم الستات، اللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة وفعل زر الجرس يوصلكم فيديوهاتنا الجديدة. أول حاجة هوريكم أول سيت أهو اللي أنا مركبه، وهوريكم الإيقاعات بتاعته. ده الإيقاعات زي ما انتم شايفين. هوريكم باقي الأصوات، وهجيب لكم من أول صوت. زي ما انتم شايفين الأصوات جميلة جدا. تمام، أوريكم السيت تاني. ده أنا أوريكم الإيقاعات أول حاجة. تمام، دي الإيقاعات زي ما انتم شايفين. هوريكم الأصوات الباقية.
زي ما انتم شايفين الاصوات جميله جدا. تمام، وبكده انتهينا من شرح النهارده. وما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان توصلكم فيديوهاتنا الجديده، ودعمونا بلايك. ولو اي حد عايز اي حاجه يسيب لنا كومنت تحت في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.